لو انتي مامي جديدة ونفسك تنامي بالليل، يبقى اكيد لازم تتعلمي ازاي تعملي روتين للبيبي. اهلا بيكم، انا اماني عبد الله، ودي سلسلة علشان تعرفي ترضعي. البيبيهات بتحب كل ما هو متوقع، بمعنى هيصحى الصبح عارف انه هيرضع دلوقتي، هيعمل ناب دلوقتي، هيعمل تامي تايم دلوقتي. لازم تكوني عاملة روتين ممتاز للبيبي علشان تقدري تنامي بالليل وعلشان تستريحي شوية، لان اول فترة بتبقى مجهدة ليكي جدا. هتبتدي يومك بدري، هتفتحي الشبابيك، واهم حاجة تشوفي الشمس انتي والبيبي، وده ضروري جدا لفيتامين دي وعشان يحميكي كمان من اكتئاب ما بعد الولادة. البيبي لازم يفرق ما بين الصبح والليل، بحيث ان هو لما يجي الليل يعرف لا يا مامي ده خلاص انا هنام، الصبح دي الشمس لا انا كده بفوق وبلعب وبرضع وبنام نبس صغيرة مش ناب طويلة. هنفوق البيبي، هنغير له الدايبر ونظبطه كده، هنقعد نلعب معاه شوية، نبتدي نرضعه بعد ما نكون عملنا كمادات سخنة على الثدي علشان نحفز واللبن ينزل له بسرعة، يرضع وهو مبسوط ووضعه الالتقام ممتاز. يلا نكرعه، ما ننساش الخطوة دي عشان نقلل الارتجاع. هنخليه على كتفنا شوية مدة 10 ل20 دقيقة علشان لو في ارتجاع او في اي حاجة اللبن يستقر في معدته. مهم جدا ان هو يكون عمل افراغ تام للثدي عشان ياخد اللبن الدهني بحيث ان الارتجاع يقل. ويجي وقت التامي تايم، ودي اكتر حاجة هتعمليها والبيبي عايزينه يتعود عليها علشان يبقى نص وقته او 3/4 وقته فيما بعد اللي هو بيبقى صاحي فيه بيكون متعود ان هو بيبقى على الارض في التامي تايم. هنفرش مات او هنفرش اي بطانية عندك فيها الوان، هتفرشي اي حاجة على الارض ونركز تاني. هنسيب البيبي على بطنه، هيبتدي البيبي يبتدي يحاول يرفع راسه ولسه مش عارف، هنحط له اي كور، هنحط له اي حاجة لونها ابيض واسود لانه في الفترة الاولى مش هيشوف غير الابيض والاسود. يبتدي شوية بشوية هتلاقي ان هو ابتدى اتعلم يرفع راسه، هيبتدي ينصب رقبته. الحاجات دي بتقوي عضلات رقبته جدا وبتقوي بدنيا اصلا. وركزي كل ما البيبي هيكون في اكتيفيتي تايم كل ما هيفرهد وهتحسي ان هو كده بيجري زي اللي بيجري كده، فهيرجع عايز ياكل وينام. ده الطبيعي، صح ولا لا؟ عدت تقريبا تلت ساعة ربع ساعة، يلا نبتدي بقى خلاص هنرضع تاني. هاي البيبي لو هيرضع هينام على طول، هياخد قيلولة ما بين الساعة للساعتين، مش هنزود عن كده. بعد الساعتين هنبتدي ان احنا نصحيه ونعيد نفس الروتين تاني، هو لمدة مرة 2 3. في المرة الرابعة يعني لحد 5 العصر كده، في المرة الرابعة هنديله قيلولة صغيرة هتبقى من نص لتلت، من نص ل 45 دقيقة. وبعدها هنرضعه رضعة طويلة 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 اللي هي الكلاثر فيدنج، بحيث ان هو يخلص هنا نكرعه ونظبطه ونلعب معاه ونخليه ياخد الناحية التانية وبرضه نفس الكلام، بحيث ان هو يرضع رضعة طويلة مشبعة جدا. تمام. يبتدي المغرب تيجي، هنهدي الأضواء، هنهدي الأنوار، مفيش أصوات كتير، مفيش تلفزيون، مفيش صوت عالي في البيت. نبتدي نعمل روتين الليلي اللي هو انا بديله شاور بقى خلاص، يلا هنلبس لبس النوم، يلا هنعمل مساج بريحة معينة هيحبها هيتعود عليها. هنعمل مساج كده ونروقه، هنعمل سكين تو سكين اللي هو ان انا اخر تامي تايم دي اخليه احطه كده على صدري ورقبتي هنا كده نايم عليا، بحيث ان هو يبتدي يهدى ويسترخي. وكمان انتي البرولاكتين عندك يعلى وتبقي انتي كمان هادية. يلا هنعمل الرضعة الأخيرة وهينقمطوا كويس، خصوصا البيبيهات اللي لحد عمر شهرين، ونحطه على السرير وينام. هيفضل نايم معاكي شوية كتير كتير كتير. بعد مثلا على الساعة 11 كده هنبتدي قبل ما يبتدي يفوق وقبل ما يصحصح ويعيط هناخده احنا بالراحة ونبتدي ننزل احنا لبن كده زي ما بنقولنا، هنعمل تحفيز للثدي وننزل قسطين هوب ونحطها في بقه. هيرضع تاني وهو نايم، نكمل رضاعة ونكرعه بالراحة ونحطه في سريره، يفضل نايم معاك يسحب للساعة 2 الساعة 1 بالليل. من بعدها هيبتدي البيبي لو صحي كل ساعتين مثلا بالليل، خديه بقى جنبك نايميه على دراعك وما تخافيش، الوضع ده آمن ومفيش حاجة اسمها التهاب أذن ولا حاجة. وبعدين ترضعيه وهو نايم وهيكمل نومه على طول، يصحى رضعيه ونايمي لحد ما يصحى الصبح. وخدي بالك رضاعة الليل مهمة جدا جدا، خصوصا ان هي بتبقى عالية جدا في هرمون الجروث هرمون اللي هو هرمون النمو، وكمان البرولاكتين عندك بيكون عالي فإدرار اللبن عندك بيكون عالي.
وده مفيد جدا للأطفال اللي عندها صفرة، الأطفال اللي وزنها قليل، الأطفال اللي عندها نموها مش متظبط قوي. طولت عليكم النهاردة معلش، بس هو فيديو مهم. يلا واشوفكم الفيديو الجاي، مع السلامة.